ماشي المشكلة ديال الزياده، المشكلة ديال هذا السيد هذا ما عندوش هاد الجوج، ما عندوش الرجال وما عندوش الثقه. عنده المال والمال ديال الدوله، الرجال بطبيعة الحال. انتم ما كتشوفوش الرجال اللي جاب لينا، بمعنى الرجال والنساء هذوك بعدا ديال الحكومة اللي جاب هو، انا ما كنعرفهمش لحد الان. واحد النهار وحده فيهم سلمات عليا، قلت لهم شكون هذه؟ قال لي هذه وزيره السي عبد الاله. علاش ما كنعرفهمش؟ ما داروا والو. كنعرف واحد خوينا خلق لنا مشاكل مع المحامين، جا قال لك اسيدي بغى يدير العلاقات الرضائيه في المغرب. واك واك عباد الله، المغاربة اللي كانوا كيموتوا على العرض ديالهم، هذا باغي يخلي هذاك الشيء صوبه قدام الناس بالعلالي، ولا هضرتي تمشي للحبس. علاش كتقلبوا؟ وثم واحد القضية انا مازال ما فهمتش كاع شنو باقي كيدير ديك الحكومة. ياك الحزب ديالو جرى عليه، كان وصافي الحزب ديالك جرى عليك وحشم وسير انت في حالك. ما كاينش الحياء في هذا الحكومة. على كل حال اللي كيطالب بالعلاقات الرضائيه ما يمكنلوش يكون فيه الحياء. الله يرد بنا وبيه. يا حصيل قلتي هذا عيب، هذا عار، الأسرة في خطر. شنو هو الشقر؟ الشقر هذا سي الشقر، ياك انت صاحبي.